اتسألت في كومنت عن ايه الفرق بين الاوبو فايند اكس 5 العادي وبين الريلمي 11 برو بلس اللي اتكلمت عنه في فيديو قبل كده. فتعالوا نعرف النهارده بمختصر كده ايه الفرق بين الجهازين وايه الافضل فيهم وايه المميزات والعيوب لده ولده. واول حاجه والمعتاد بنبتدي بيه هو ايه؟ الشاشه. اول حاجه الشاشه بتاعت الاتنين فيها كيرف ومنحنيه من الجنبين، وكمان بيدو زي بعض من نوع اموليد وبيدو فول اتش دي بلس. ممكن الاختلاف بس اللي يكون ملحوظ شويه، الفايند اكس بيجي ب 6.55 انش، اما الريلمي بيجي ب 6.7 انش. يعني يعتبر فرق بسيط مش فرق كبير لو انت هتجيب ده او هتجيب ده. بس من الناحيه التانيه الاتنين بيجوا ب 120 هرتز، بس في ممكن اختلاف شويه ان الفايند اكس بيجي بال 120 ريفريش ريت متكيف، يعني على حسب استخدامك بيتكيف معاك بنجيب لك تردد معين، مثلا الجيمنج مثلا على تردد مثلا 90 120، مثلا سكرول مثلا فيس يوتيوب 120، لو انت مثلا قافل التليفون بتلاقيه على 1 هرتز وهكذا. بعكس الريلمي ال 120 والله فاتح قافل بتتشقلب الاتنين زي بعض هتلاقيه شغال 120. فده ممكن يكون نقطة شوية لصالح الفايند اكس. ليه؟ لأن توفير أكتر للبطارية، بعكس الريلمي هتلاقي فيه استهلاك أكتر للبطارية، لأن مهما انت تعمل شغال قافله وفتحه بيستهلك بنفس معدل التردد 120 هرتز. عارفين طبعا التردد ده بيكون حريقة أساسا في الاستخدام. من الناحية التانية كمان لو لاحظتوا عدد النتس أو الشمعات اللي في التليفونات تلاقيهم مقربين لبعض، يعني الفايند اكس 1000 مقابل الريلمي 950، مش فرق كبير، مش ملحوظ أصلا، انت مش هتاخد بالك لو حاطط التليفون جنب بعض، حاجة بسيطة جدا في الإضاءة. لكن لو هتجيب ده او هتجيب ده فالاتنين واحد مفيش اختلاف. كمان الاتنين مدعومين ب HDR 10 بلس، فسواء هتجيب ده او هتجيب ده هتلاقي الاتنين مشابهين لبعض في الشاشة. ممكن فرق اكتر سنة للفايند اكس لان طبعا ده تليفون فلاج شيب وده نسخة مصغرة من الفايند اكس ال 5 برو، لكن الاتنين زي بعض مش هتلاقي اختلاف كبير. كمان الحاجة اللي انا شايفها ميزة وميزة قوي للفايند اكس وهي ايه بقى؟ مقاومة المية. الفايند اكس بيجي بمعيار اي بي 68 مقاومة مية، وده كويس لو طبعا عارفين ان انت تنزل في المية نص ساعة لعمق متر ونص، الكلام المعتاد ده. دي حاجة كويسة لتليفون حاليا في سعر فئة متوسطة، ولكن هو فلاج شيب. ولكن الريلمي لا، ما بيجيش معيار مقاومة مية، يعني التليفون الريلمي لو فكرت تنزل بيه في المية هتزعل، كلنا هنزعل. لكن الفايند اكس انزل بيه في المية وصور عادي وعيش حياتك مش هيبقى عندك اي مشكلة. فدي اعتقد دي ميزة ونقطة حلوة جدا لصالح الفايند اكس. هو ممكن تلاحظوا ان المقارنة في الشاشة كلها او غالبيتها مثلا 80% في صالح الفايند اكس، بس انا حبيت اعمل المقارنة بنفسي واستعرض قدامكم ايه المواصفات. بس انا حبيت اعمل مقارنه بنفسي واستعرض قدامكم ايه المواصفات كامله عشان نتناقش كلنا ونشوف ايه الفرق، هل ده ليه ميزه اكتر من ده، ده ليه عيب، وهكذا. نبتدي بقى مره بالريلمي عشان ما يزعلش مننا. الريلمي بيجي بظهر وجنب او الحواف بتاعته من البلاستيك، ولكن الفايند اكس بيجي بالظهر بتاعه من الازاز كامل والفريم بتاعه من المعدن. فاعتقد دي نقطه كويسه ان هو ما يتجرحش او يتخربش منك لو وقع مثلا او حاطط جنبيه حاجه وكده، مش هيحصل له حاجه. البصمه في الاتنين في الشاشه، بس ما اعرفش بصراحه مين الاسرع فيهم لاني ما جربتهمش طبعا فمش هيبان. الموضوع ده محتاج اكتر تجربه وكده عشان يبان مين الاسرع من ده. ونيجي للبروسيسور واللي بيميز التليفون، بس نبتدي الاول بالريلمي. الريلمي بيجي بالدايمنسي 7050، ولو تفتكروا اتكلمت عن تليفون قبل كده، تليفون الانفينكس اللي نزل كان نازل بدايمنسي 8050 مع انه تقريبا نص تمن التليفون ده. فدي حاجه اللي انا مستغربها، ليه ما حطوش بروسيسور اعلى شويه، بروسيسور فلاج شيب، بما اني هعلي السعر فاحط حاجه اقوى. دي حاجه غريبه شويه. بس من الناحيه التانية الفايند اكس نازل بسناب دراجون 3 البروسيسور فلاج شيب اللي نازل من سنتين، فدي حاجه كويسه جدا. يعني انت معاك تليفون بسعر فئه متوسطه ولكن بامكانيات فلاج شيب، فدي حاجه جميله وانا افضلها. ونيجي بقى للرامات اللي هتلاقوا فيها اختلاف بين الجهازين. فالريلمي بينزل برامات ترددها 2133 ميجا هرتز، ولكن الفايند اكس بينزل برامات 3200 ميجا هرتز، فدي حاجه كويسه وفي فرق كبير في السرعه وفي النقلات وفي السكرول. لو انت بتفتح تطبيقات، لو انت مثلا بتفتح مثلا الصور او بتشوف صور كتير او عندك كميه صور كبيره، سرعه التحميل بتاعتك هتكون اعلى بكتير. وكمان لو جيمنج او العاب هيكون في فرق كبير قوي. بس لو جيت قارنت بين عدد الرامات او حجم الرامات فالاتنين زي بعض 8 و12 مفيش اختلاف. بس نيجي الميزه في الاتنين، والاتنين بيجوا بمساحه تخزين من نوع UFS 3.1، الاتنين زي بعض بالظبط، نفس السرعه ونفس الاداء، بس الاختلاف في المساحات وفي الاحجام. يعني فايندرز بينزل ب 128 و 256.
زي ما كنت بقول بينزل بمساحات 128 و256، واعتقد 256 دي كافية لأي حد استخدامه طبيعي للتليفون. بس الريلمي حب يطور الأداء أكتر، قال لك احنا هننزل 256 و512 1024 على أساس مثلا لو أنت بتحب تستخدم التليفون، عندك شغل كتير قوي، مساحات كتيرة، بتحب تنزل أفلام، تحب تتابع مسلسلات وهكذا، فده هيكون كافي ليك اكتر. قولي برضو في الكومنتات انت بتفضل انهي مساحة فيهم اللي انت تستخدمها، او استخدامك الطبيعي بيكون قد ايه مثلا. يعني انا بالنسبة لي 256 معقولة، عشان انا بحب اصور كتير جدا وعندي شغل بيكون كتير وتقيل، فده بيحتاج مساحة أكبر. قلنا عيوب كتير في الريلمي، نقول له بقى ميزة عشان ما يزعلش مننا. ريلمي بينزل باندرويد 13 بعكس الفايند اكس بينزل باندرويد 12، والاتنين قابلين للتحديث لاندرويد 14، فما تقلقش من حاجة، هتجيب ده أو هتجيب ده الاتنين هيتحدثوا معاك. نيجي لميزة تاني للريلمي، والريلمي بينزل ببطارية 5000 ومقابل الفايند اكس 4800، وكمان بينزل بشاحن 100 واط بعكس الفايند اكس 80 واط. أنا بالنسبة لي بفضل الشواحن ال 80 أو ال 65 عشان ما يبقاش فيه هلك اكتر للبطاريه، ما تبص منك بسرعه، مش في خلال سنه تلاقيها باظت ونزعل كلنا، لا تقعد مثلا معاك سنتين، مثلا 3 سنين 4 سنين 5 سنين كمان، ما يبقاش في مشكله. هي قدرتها تقل بس مش بسرعه الشحن ال100 وال200 اللي بتنزل بسرعه رهيبه. صالحنا الريلمي خلاص، تعالوا نزعله شويه كمان. فايند اكس بينزل بشحن لاسلكي وبشحن لاسلكي عكسي، بعكس الريلمي ما فيهوش الحاجات دي، لانه في الاساس تليفون فئه متوسطه، بعكس الفايند اكس تليفون فئه فلاجشيب. حاجة غريبة شوية، هو حاجة غريبة لأن الاتنين يعتبروا مشابهين جدا في السعر ومقاربين جدا لبعض، فمش فاهم أنا بصراحة يعني هل الفايند اكس بتحب تضحي عشان حبايبها وكده وعشان المتابعين، ولا ريلمي مستكترة الإمكانيات دي على الناس؟ يعني مش عارف بصراحة، بس أنا أفضل بالنسبة لي ككل اللي أنا قلته ده، الفايند اكس بالنسبة لي حس فيه رفاهية أكتر، بعكس الريلمي تحس اللي هو أنا هحط لك الإمكانيات دي ومشي حالك والدنيا هتمشي خلاص. حاجة غريبة. ونيجي بقى لإبهار التليفونات، الحاجة اللي بنركز فيها أوي احنا بنجيب التليفون. أنا عايز أجيب التليفون عشان أتصور بالكاميرات. التليفونين بيجوا ب3 كاميرات بس مختلفين شوية، يعني بيجوا بكاميرتين أساسيتين وده طبيعي إن موجودة، يعني الكاميرا بتاعة الريلمي 200 والكاميرا بتاعة الفايند اكس 50، بس هتستغرب شوية بعكس ال200 مقابل 50، بس ال50 عامله اداء اعلى في التصوير وبتلاقي الكواليتي افضل. ممكن انت تكون مثلا بتهتم بالارقام فتقول لي طب ما دي 200 اشمعنى 200 اقل، بس من الناحيه التانية لا، مش بال200، في حاجات كتيره وفي عوامل كتيره قوي في البروسيسور او في الكاميرات من جوه هي اللي بتساعد ان تطلع كواليتي اعلى. حتى لو انت معاك كاميرا 500 ميجا بكسل بس معاك كاميرا تانية 20 ميجا بكسل هتطلع لك اداء اعلى. البروسيسور بيشتغل مع الكاميرا مع السنسور، كل ده توليفه واحده تطلع لك امكانيات وكواليتي ممتازه. الاتنين كمان بيجوا بكاميرتين الترا وايد ده وده، بس هيكون في اختلاف شويه ان الريلمي بيجي بكاميرا تالتة ماكرو اللي بتاعت التقريب اللي تصور حاجات قريبه جدا، مثلا الايد، النمل، الحاجات اللي المعتاده دي، بعكس الفايند اكس بينزل بكاميرا تليفوتو، عشان كده بيعمل 2 اكس اوبتيكال زوم، يعني تزوم لحد 2 اكس الصوره ما تبكسلش منك. لكن الريلمي ما فيش كده، الريلمي لو ابتديت تزوم شويه كل ما تزوم كده تلاقي الصوره بتبكسل جامد لحد ما تبقى شايف تليفون ارضي، مش تبقى شايف حاجه خالص حرفيا. والكاميرتين بيجوا بمثبت بصري معقول، بس انا اعتقد الفايند اكس هيكون افضل شويه مقارنه طبعا بين امكانيات الفايند اكس كانت اعلى بكتير. بس من الناحيه التانية هتلاقي الاتنين زي بعض في ال4K، يصوروا 4K، يعني الجوده او الكواليتي هتكون تعتبر متشابهه، بس هتلاقي اختلاف شويه في عدد الفريمات. يعني الفريمات بتاعه الريلمي 30، الفريمات بتاعه الفايند اكس هتلاقي 60 فريم مع 4K، فدي اعتقد حاجه كويسه لو انت مثلا بتصور مشاهد سريعه، تاخد شوت سريعه مثلا الحاجه بتتحرك بسرعه او كده، فال60 فريم هتكون افضل من ال30 فريم، هتلاقي فيه زي تقطيع شويه، الصورة تحسها كده مش كويسة، تحسها مش متزنة، تحس ان الحركة مش مريحة او فيها تقطيع كده، زي اللاج كده لما تكون بتلعب مثلا لعب على تليفون امكانياته قليلة تحس ان في لاج كده، في تقطيع كده في النص. بس لو انت بقى بتحب سلو موشن بقى والتصوير البطيء والقطرات المية اللي بتقع بقى والشغل الروش ده، فانت معاك الفايند اكس بينزل بتصوير 480 فريم، بعكس الريلمي اللي هقول لك بقى دي الميزة بتاعته الحلوة ان بينزل ب 960 فريم، فيصور لك ابطأ حاجه بتتحرك في الحياه في العالم كله بتتصور، فتقدر تصور ابطأ حاجه بتتحرك. يعني شوف تخلي ابطأ حاجه بتتحرك يا سيدي، قول نمله مثلا، صور لي النمله وهي بتتحرك بالملي بالتفاصيل بكل حاجه،
دي حاجه هتكون كويسه. ممكن انت لو مش مهتم بالتصوير قوي فبالنسبه لك السلو موشن مش هيفرق، ولكن الناس اللي بيعشقوا التصوير بيفرق معاهم جدا تفاصيل الكاميرات والكواليتي والامكانيات والفيتشرز اللي بتنزل لي في الكاميرا، اعتقد دي هتكون ميزه ليهم. نيجي بقى للكاميرا الاماميه في الاثنين، فالاثنين زي بعض 32 ميجا بكسل وبيصوروا 1080 30 فريم وتقريبا مشابهين لبعض في الكواليتي زي بعض، مش هتحس اختلاف كبير في الاثنين. لو انت بقى بتهتم بالتصوير وبكواليتي الصوره ان تكون واضحه جدا بقى وكانها طالعه من الكاميرا وكده، ففي تطبيق انا اتكلمت عنه يخلي لك الصوره تطلع بكواليتي عاليه كانك مصورها من كاميرا. الاتنين مدعومين بواي فاي 6 ومدعومين بلوتوث 5 و2 زي بعض. التايب سي هيكون بس مختلف في الفايند اكس ان هو 3 و1، ولكن في الريلم هيكون 2. وبالنسبه لعدد الشرايح فالاتنين بيجوا بشريحتين، ولكن الفايند اكس بيجي بشريحه من نوع اي سيم. الاتنين بيجوا بصوت ستيريو مدعومين بدولبي اتموس وصوت كويس جدا وكواليتي عاليه وممتازه وهتعجبك جدا في التليفون ده او في التليفون ده. بس يا سيدي ودي كانت نهايه الفيديو عن مقارنه جميله او ما امشي يعني ولا اعمل رب يا ساتر. بس مش هنكمل في الليل السوداء. بس يا سيدي ودي كانت مقارنة لذيذة بين تليفونين اتطلبوا مني وهما الفايند اكس. يا رب صبرني. بس يا سيدي ودي كانت مقارنة لذيذة بين تليفونين مميزين وهما الفايند اكس 5 والريلمي 11 برو بلس اتكلمت عنه في فيديو قبل كده. ايه رايكم في التليفونين؟ يعني قولوا لي مثلا ايه التليفون اللي بتفضلوه اكتر من ده، ولو انتوا عايزين تشتروا تليفون هتشتروا انهي واحد فيهم، فايند اكس ولا الريلمي، وايه السبب؟ اكتبوا لي في الكومنتات كده ايه اللي انتوا بتفضلوه عن التاني، ايه المميزات اللي شايفينها في التليفون عن التاني، مثلا العيوب، الحاجات دي كلها. شاركوني معاكم لو حد طبعا اشترى التليفون ده او ده يوريني صور الكاميرا بتاعته يبعتها لي في الكومنتات، عايز اشوف تصوير الكاميرا بتاعت التليفونين ونحكم كلنا ايه الافضل، ده ولا ده في تصوير الكاميرات، ونحكم بنفسنا ده ولا ده افضل في تصوير الكاميرات. وما تنسوش طبعا الانستجرام والتيك توك بنزل عليهم حاجات جميله هتعجبكم جدا، وطبعا المتابعه والاشتراك الجميل بتاعكم عشان ان شاء الله يوصل لكم كل جديد. لو حد عايز يسالني في تليفون مثلا او في مقارنه بين جهازين، سماعات، ساعات، اي حاجه انتوا حابين اسالوني فيها في اي وقت وهرد عليكم. ولو الموضوع محتاج ان اعمل فيديو هعمل فيديو ان شاء الله يكون بالتفصيل كشرح اكتر، عشان برضو الدنيا تكون فيها تفاصيل اكتر، ما يكونش حاجات بسيطة بس، عشان برضو نعرف نوصل المعلومة اكتر. بس واتمنى اشوفكم على خير ان شاء الله. سلام.